عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا لعبة كابتن ماجد. اللعبة نزلت بقالها كام يوم وبصراحة حققت نجاح، يعني نجاح كبير بصراحة. واللعبة جميلة جدا، والنهاردة هنستعرض مع بعض ازاي نقدر نطور اللعيبة وازاي نقدر نحصل على اللعيبة وبعض كده التفاصيل المهمة عشان نقدر نطور من الفريق بتاعنا بكل سهولة. اول حاجة طبعا واهم حاجة في اللعبة ان احنا هنا عندنا القوائم اللي على اليمين والقوائم اللي على الشمال. القوائم اللي على اليمين ديت طبعا الفاعلية ديت طبعا اللي هي بنقدر نحصل منها على الهدايا اللي مثلا زي ختم الأختام، في ختم الصلابة 1 و2، وفي ختم القوة السرعة وختم المهارة. كل ختم فيه منه كذا درجة طبعا، وبنقدر نحصل عليها من كذا مكان، من ضمنها المكان دوت بتاع الفعالية. وتسجيل دايما احرص ان انت تسجل بانتظام حتى لو مش هتلعب، بس يخش يسجل عشان تاخد الهدايا المناسبة بتاعت كل يوم. يعني مثلا عندي بكرة يوم 7 في هدية هيجيلي الضرب على اللعيبة ديت. وهنا هنا بيقولك استخدم ماكاتو كاتياجي لوضع طارق في مركز الأساس. طبعا لو عملنا ننتقل، طبعا هنا بالنسبة لهنا المدرب صلاح، هو عايز ده ماكوتو كيتاجي معلش يا جماعة اسماء غريبة بصراحة. نرجع كده تاني بس نشوف المهمة كانت ايه. استخدم تكتيك ماكوتو كيتاجي لوضع طارق في مركز الأساسي التنظيمي. ماشي، يبقى هو عايز طارق. طبعا أنا عندي طارق عشان كده هقدر أعمل المهم أهو. طيب هو عايز أنهي مدرب؟ هنخش على قائمة المدربين. طبعا يا جماعة انتوا ما بيبقوش معاكوا غير صلاح ده المدرب ده، وبتقدر بقى بيجيلك حاجات كده من المهمات بتقدر تشتري بيها بقية المدربين، وكل مدرب بينزل بتشكيلة. يعني لو لاحظت مثلا المدرب دوت تشكيلته مكتوبة طبعا 3-3-4 أو 4-3-3، وده 4-2-3-1. وصلاح دوت اللي هو أول مدرب بيجي لك 4-4-2، ده تشكيلته. طبعا في كل مدرب انت بتقدر تعمل حاجة اسمها تناسق ما بين اللاعبين والخطة وكده، والتناسق ده بيبقى ليه مقدار بيوصل طبعا. ممكن انت حسب التناسق بتاعك مثلا مرة يبقى 60، تعمل تعديل يبقى 70. فطبعا كل ما يزيد التناسق بين الفريق يبقى احسن. فهنرجع تاني للمهمة بتاعتنا كيتاجي ماكوتو كيتاجي. هو عايز طارق، هنخش على ايه؟ هنقول له طبعا هو مش في الخدمة، اللي معانا دلوقتي في الخدمة صلاح. هندوس على كلمة الخدمة دي بس كده، هو بقى ايه؟ هو اللي في الخدمة. هنيجي هنا على تغيير وهنجيب طارق. طبعا علم لنا هنا علامة صح على المهارة اللي احنا خلصناها، على المهمة قصدي اللي احنا خلصناها. وجاب لنا طبعا الهدايا ديت التلات حاجات دولت، اللي هو الكورة والشوكولاتة، كل الكورة الفضية. ودي حزمة الطاقة، ان اللعيبة لما بتلعب مطوشة بتنقص الطاقة بتاعتها. فالشوكولاتة دي عبارة ان انت بتدي كل لاعب الطاقة يعني اللي نقصت منه. دي فايدة الشوكولاتة اللي هي اسمها حزم الطاقة، وهي شبه الشوكولاتة كده بصراحة. وملاحظات المرشد التكتيكي بخط يد مخربي.
ديت بتستخدم في تطوير المرشد المدرب، يعني بتستخدم في تطوير المدرب. طيب طبعا ده اهم حاجة، المهمات. طيب دلوقتي انا تقريبا خلصت مهمات كتير. المهمات اللي فاضلة هنا بيقول لي تراكم امكانية الاختراق 30 مرة. هنسيب المهمة ديت مثلا. آه، هنا احصل على بطاقة تكتيك بمستوى 12 او اعلى. ايه بطاقة التكتيك يا جماعة؟ اللي هي البطاقات اللي بتجيلنا مثلا لو دخلت على غريب اهي، اللي هي الخطط التكتيكية هي دي. طبعا هو عايزنا ارقي، هي دلوقتي عندي ليفل 9، هو عايزنا ارقيها الليفل 12. طبعا التلفيل بيبقى ايه، بنقول له هنا مثلا ترقية التكتيك، وبتدوس هنا مثلا تعزيز سريع، وهو هنا بيقولك انت عايز تختار المستوى 1 ولا المستوى 6 ولا 9 ولا 12. فلو قلتله 12 ودوست بيقول لي ايه، بيقول لي اهي هتزيد من 21 ل27. بس طبعا ايه انا ايه مش عايز ازودها دلوقتي. طيب احنا لو دخلنا على مثلا مهمة تانية، هنا اكمل اي تجنيد 100 مرة. انا عامل 92 مرة تجنيد، يعني فاضل لي 8 واحصل على النتائج ديت. طيب هنا في تكتيكات متعددة، اجتاز تكتيكات متعددة مستوى 3 اهي دي. طبعا مهم هنا اوي ان احنا نشوف الفرق ما بين المطلوب عشان اقدر اجتاز المستوى دوت. طبعا هو هنا بيقول لي عندما يصل جميع اللاعبين الى 2 نجمة والمستوى 20. وبطاقات التجهيز يتم بطاقات التكتيك، بتتجهز بطاقات تكتيك عادي وارفعها الى المستوى 9. يعني لازم ارفع بطاقات التكتيك الى المستوى 9 عشان اقدر اجتاز الموضوع ده. طبعا هنا بيعمل لي موجب بالاخضر اهو، واخر حاجة عملها لي بالسالب. بالسالب ديت يعني انا محتاج اقوي الدفاع عندي. طبعا الدفاع كده ضعيف جدا، محتاج اقوي الدفاع عندي عشان اقدر اجتاز المستوى دوت. طيب لو رحت على مستوى من اللي قبليه اللي انا مجتازه، عامل لي كله بالموجب اخضر، يعني انا كده اهوت معدي المستوى المطلوب، فاقدر ان انا ايه اجتاز المستوى دوت واحصل على الايه، على الهدايا اللي فوق ديت اللي بتيجي. طيب دلوقتي لو دخلنا على النادي وجبنا مثلا اي لاعب وليكن مثلا جلال، عايزين نرقي جلال. طبعا المطلوب من ترقية جلال الكور الفضية دي بنرقي بيها، وختم الصلابة رقم 1 وختم الصلابة رقم 2. طبعا لازم يكون عندي من هنا 2 ومن هنا 5. طبعا انا عندي 5 من 5، 5 من 5 في ختم الصلابة ايه رقم 1، وعندي 6 وهو طالب مني 2 في ختم الصلابة رقم ايه 2. ويعني اقدر ايه، اقدر ارقيه. طبعا لما برقيه اللاعب دوت عبارة عن 5 نجوم، لما بلاقيه هو دلوقتي نجمة بيجيلك طبعا بتزوده لحد 10 بيقوم ظاهر معاك نجمة. ترقيه تعديه من 10 ل20 نجمة، من 20 ل30 بيدخل النجمة التانية. يعني أنا دلوقتي هعمل اهو ترقية، خلاص بقى من 20 ل30 فتح نجمة جديدة كده، بقى دوت معاه نجمتين. وطبعا الحاجات اللي زي العلب البيبسي ديت او الكنز ديت بقدر ان انا ايه ارقي بيها كل حاجة ليها ايه. يعني دي العلبة الذهبي دي بتدي 5000 فيتامينات لتحسين وظيفة التمرين، واللي قبلها دي بتدي 1000، واللي قبلها بتدي 100، واصغر واحدة دي تقريبا بتدي 50، بتدي 10. يعني لو جالك ديت حافظ عليها جدا عشان تنفعك قوي للعيبة الاسطوريين اللي هم الاس اس ار. ولو جالك دي برضو يعني حافظ عليهم الاتنين دول عشان دول صعب جدا ان انت تلاقيهم بعد كده. طبعا هنا الخطط التكتيكية ديت لما تكون عايز تزود
المهارة والقدرة بتاعت اللاعب بتبتدي تضيف له ايه؟ السمات ديت. طبعا الازرق فالبنفسجي اقوى، وتقريبا في برتقاني او ذهبي، يعني زي بالظبط اللعيبة اللي الخلفية بتاعتها زرقاء اقوى منها اللعيبة اللي الخلفية بتاعتها بنفسجي اقوى منها اللعيبة اللي الخلفية بتاعتها ذهبي. فهنا برضو نفس الوضع، وكل تكتيك بيجي قصاده لما انت بتعمل له ترقية. يعني مثلا التكتيك ده ليفل 6، ممكن ازيله، ممكن اثبته، ممكن ازيله واعمل له اضافة للاعب تاني. بس مثلا احنا هنا لو حبيتنا نثبت تكتيك تاني، مثلا هنيجي مثلا على تكتيك مثلا ايه. طبعا كل تكتيك بيبقى ليه قدرة. مثلا هنجيب التكتيك ده، انا في تكتيكات قافلها. التكتيك دوت مثلا هنقول له ايه؟ تقديم التكتيك. كده انا وضعت التكتيك للاعب اللي هو جلال. طبعا هنا بقفله وبفتحه من القفل، اهو اقدر اقفل التكتيك وافتحه. طبعا هنا التكتيك ده بيقول لي بيديني 5 انتزاع، 3 اعتراض، 3 تمريرة طويلة. طيب انا دلوقتي هعمل ترقية للتكتيك دوت، وخلي بالك هو ليفل 0. اعمل له ترقية تعزيز سريع. هو بيقول لي عايز تضيف من مستوى 3 ولا 6 ولا 9، فانا اقول له مستوى 3. فهو حط لي ال3 دول. طبعا الاخضر ده اضعف حاجة في السمات بتاعة التكتيك ديت، او في خطط التكتيك دي. الاخضر ده اضعف حاجة، وبعديه الازرق اقوى منه، واللي اقوى من الازرق البنفسجي، وتقريبا في برتقاني او دهب. فهنا بيقول لي دوت هيحتاج 405 كرة فضية، فبقول له ماشي انفق. طيب دلوقتي رفعت ليفل 3، يعني هي كده اهوت رفع لحد ليفل 3. طيب زود ايه؟ زود انتزاع نقطة سقوط الكرة بقت 14. طيب لو هعمل تعزيز تاني 14، والاعتراض 3، والتمريرة طويلة 3، وعرقلة تزحلق 1، وبقت مستواها 3، يعني 160 من 800، أقصى حاجة 800. طيب أنا هعمل تعزيز تاني، هقول له مستوى 6 مثلا، هقول له زيادة. طيب وصل كده لمستوى 6، بقى الانتزاع نقطة سقوط الكرة 23، اعتراض 5، تمريرة طويلة 3، عرقلة تزحلق 1. طيب ماشي، هنرجع كده. طبعا الحاجات دي اتضافت لقوة اللاعب، اتضافت لقوة اللاعب اللي هو ايه؟ اللاعب مثلا جلال. طبعا احنا عايزين نعمل التفاصيل، دي التفاصيل بتاعت اللاعب، قوته وسرعته ومهارته، والحاجات اللي احنا ضفناها. طبعا دي اللي مكتوبة زائد دي الاضافات اللي احنا عملناها دلوقتي من اللي هي التكتيكات ديت. طيب بالنسبة للعيبة دلوقتي في مهارة اهي احنا عملناها اهو. تمام ماشي. بالنسبة دلوقتي للعيبة، طبعا زي ما قلنا ده مثلا عندي جون اسمه ماهر. طبعا لسه ما جاليش لحد دلوقتي جون كويس يعني وكده، ومستوى كويس. طيب الخلفية زرقاء. طبعا ده اقل حاجة، ده بيبقى بدون مهارات، ده لاعب بدون مهارات، اللي هو الخلفية بتاعته في الصورة بتاعته ديت ايه؟ خلفية زرقاء، يبقى ده بدون مهارات. طيب الخلفية اللي هي بنفسجي، الخلفية ديت يعني في مهارات. طيب كل لاعب بيبقى ليه كذا مهارة طبعا. طيب هنا اللاعب دوت ايه المهارات المفتوحة ليه؟ اللي هي اول مثلا اللاعب رامي ده عرقلة تزحلق القرش، دي مهارة. طيب لو عايز اجي كده، طبعا في مهارات بيبقى ليها عرض هنا، بتدوس كده بيجيب لك فيديو للمهارة. طيب وليه مراوغة سمكة القرش اهي، دي ليها فيديو لو عملنا كده. تمام. طيب بالنسبة للمهارة التانية بيقول لي إمكانية النجوم 2، يعني أنا لازم أخلي اللاعب دوت يحصل على النجمة التانية. هو اللاعب دوت لو لاحظت نجمة واحدة، لازم أخليه يحصل على النجمة التانية عشان أفتح المهارة ديت. طيب وتمريرة كرة القرش. طيب
تمريرة كرة الكرش ديت لازم اخليه يحصل على النجمة الرابعة. يبقى انا لازم اخليه يحصل على النجمة الرابعة عشان اقدر ان انا افتح المهارة الرابعة بتاعته ديت. ده بالنسبة للاعب البنفسجي. طيب بالنسبة للاعب الاس اس ار اللي هو اقوى لاعب لحد الان في اللعبة. طيب يعني مثلا انا عندي طارق، انا جبت طارق يا جماعة اس اس ار و... وجبت نور رمضان برضو، ده جامد اوي في الدفاع، وليه برضو ضربات هجومية، تسديدات يعني. طيب وجبت غريب برضو جامد اوي يعني، بصراحة قوي جدا برضو، وخفيف في اللعب، وليه مهارات عالية اوي برضو، مهاراته اهيت. طيب دوت ممكن يجيله لحد المهارة لحد ما تفتح النجمة الخامسة، يعني امكانية النجوم 5 مقفلة عشان افتح المهارة الخامسة بتاعته. طيب لو قلنا مثلا ده طبعا بيبقى اقوى حاجة اللي هو اس اس ار، اللي هو الخلفية بتاعت الصورة بتاعت اللاعب لونها ايه، لونها ذهبي او برتقاني. حتى في الاسماء بتاعتهم في الخريطة بتلاقي في واحد الخلفية بتاعت الاسم بتاعته ازرق وبنفسجي، وخلفية ذهبي او برتقاني. طبعا الذهبي اقوى حاجة، اضعف شوية البنفسجي اضعف شوية اللي هي الايه الازرق. وزي ما قلنا كل ما القوة بتاعت اللاعب تزيد ويبقى اسطوري يبقى ليه مهارات اكتر. طيب دلوقتي في هنا هنبتدي طبعا الكور دي تحافظ عليها جدا. الكور الذهبي دي احنا قلنا في الكرة الفضية وفي الكرة الذهبية. الكرة الذهبية دي تحافظ عليها جدا جدا جدا. طيب هنا عندك المستوى. طيب انا دلوقتي في المستوى السابع، المستوى الثامن هينزل لي الشظايا بتاعت رعد. طبعا رعد دوت لازم اكمل 100 شظية عشان اقدر اعمل تركيب لشظايا رعد. طيب التركيب، انا عايز اجيب لكم التركيب بتاعت الشظايا. هنخش على الشنطة اللي هي الخزنة مثلا اهو. طيب ده رعد. انا دلوقتي عايز اعمل تركيب، مطلوب هنا عشان اقدر اعمل تركيب لرعد 100 شظية. ما اعرفش هي اسمها شظية تقريبا او ليها اسم تاني، بس احنا هنسميها مثلا شظية، هي تقريبا اسمها شظية. لازم اجمع 100 شظية. انا معايا دلوقتي منها 11. طبعا هيبقى ده لاعب اسطوري قلنا الخلفية بتاعته ذهبي، هيبقى طبعا رعد يا جماعة معروف ملوش حل. وطبعا لازم يبقى معايا 10,000 كرة فضية، فطبعا لازم تحافظ على الكور الفضية دي عشان تنفعك في الترقيات. وطبعا اللي اكتر حاجة تحافظ عليها الكور الذهبي. طيب دلوقتي لو دخلنا مثلا على الشنطة، الأختام ديت برضو بتستخدم في الترقية. طبعا هنا معايا ملف تعريف اللاعب عمر. في حاجة عايز الكور الذهبية تقدر تشتري الضربات الأسطورية دي اللي هو اسمها قسيمة الأبحار اللامعة. تقدر تشتري منها الواحدة بكام؟ الواحدة ب180. طبعا أنا معايا 600 وكسر، يعني ممكن مثلا أشتري إيه، هنجرب كده نشتري مع بعض، لأن هي دي بصراحة أهم حاجة تشتريها بالكور الدهبية. هنشتري دلوقتي نشوف 2 3. طيب هنجيب دلوقتي مؤقتا 3. اشترينا 3 اهو، هنخليهم معانا لحد ما نبقى نجمعهم 10. وممكن تشتري من دول، بس دول ما يعني اضعف شوية، دول الاقوى طبعا. حتى في التجنيد هنا تخش على التجنيد. طيب في دلوقتي بيقولك احصل على ماجد اس اس ار. طبعا ماجد ده معرفش جه لحد، بس اكيد طبعا جه لحد دلوقتي، بس انا جربت اضرب كذا مرة ما فيش. طيب لو روحنا على الناحية التانية، عمر
على فكرة الفيديو دوت هو بالظبط صد يعني الدفاع بتاع عمر. طيب الدفاع بتاع عمر هو بالظبط زي ما شفته كده في الفيديو، بيصد الكرة بدماغه كده زي ما تكون حتة طوبة وخبطت في دماغه. بس بصراحة ملوش حل يعني عمر وحسن، واللي هيبقوا معاكم كلكم دلوقتي عصام برضو في الدفاع ملهمش حل، يعني الناس دي ملهاش حل في الدفاع، عصام وحسن وعمر. اللي هيبقوا معاكم دلوقتي عصام معايا دلوقتي بصراحة حيطة واقفة ورا في الدفاع. طيب احنا دلوقتي معانا في التجنيد اللامع دوت، اللي هو طبعا بيضرب على اللعيبة الأسطورية وانت وحظك يعني. معايا 3 هنا. انا قدرت اجمع 15. هنبتدي نضرب مثلا ايه كده ونشوف ايه احنا وحظنا بقى. خلي بالكوا هنا في مهمة في المهمات، طبعا المهمات دي يا جماعة لازم تمشوا عليها، هي اللي هتفهمكم اللعبة. المهمات دي فعلا اسم على مسمى. المهمات ديت فعلا مهمة جدا. في حاجة هنا اسمها اكمل اي تجنيد 100 مرات. طبعا انا عامل كام مرة؟ انا عامل 92 مرة. عامل 92 مرة. طيب هقول له انتقل، هيوديني هنا. هقول له ايه؟ اختار تجنيد 10 مرات. بسم الله. للأسف مفيش حد جه للأسف. طيب ماشي. جات لي شظايا، اسمها شظايا كازوماسا اودا، اسامي غريبة بصراحة. ماشي هنعمل تجنيد تاني ونشوف كده. ماشي هنعمل تجنيد مرة. مروان بس. طبعا لو جالك حد وهو موجود عندك بيستبدلوا لك بالشوكولاتة اللي هي بتاعة الطاقة. نعمل تاني. عزيز. طبعا للأسف مفيش أي حد جه. مفيش يا جماعة أي حد جه. طيب تمام. طبعا أنا كده كملت المهمة دي. هقول له استلام. طيب في حاجة كده زي الكتاب الدهاني. ايه الكتاب ده؟ اهو هخش اجيبهولكم من ده يا جماعة بنستخدمه في الترقية. ده مش اللي جالي، بس ده بنستخدمه في ترقية المرشد اللي هو المدرب يعني. طيب الكتاب ده برضو بيستخدم في الترقية. طيب لو عملنا كده، محتاج 5 عشان يجيب لي خطة. محتاج 5. انا معايا 7 خطط. طيب محتاج 5. ماشي. طيب لو رجعنا تاني للشنطة. 7 تستهلك عندما يقوم المرشد التكتيكي من الفئة الأحمر في تركيب مستوى تأهلهم يعني. طيب ماشي. عامة بالنسبة للشظايا ديت احنا هنروح ايه نحولها. ادي حولنا مرة وادي حولنا مرة تاني. طيب كده معانا 2. هنروح الشنطة. ماشي. حمل دول لده. هنا لما بحب الحاجات الشظايا اللي انا حولتها ديت، جابت لي 4 ترقيات للمهارات. طبعا دي المهارات جايب له اهو 4.
اقدر اضرب هنا ارقي المهارات ديت. طبعا جرب كده مرة عشان نعرف الشظايا دي لما احنا بنجمعها بتدينا 4 كروت، اللي هي اسمها بيبقى اسمها في اللعبة ملف تعريف، وطبعا اسم اللاعب. الملف التعريف ده بيخلينا نقدر نرقي المهارة بتاعت الايه الشخص دوت. طبعا احنا رحنا على اللاعب دوت اهوت، وعملنا 4 مرات، معانا 4 ملفات تعريف، وهنعمل ترقية اهي. دي ترقية المهارة اهو، خلاها من مستوى 1 لمستوى 2. طبعا كل مستوى بيزود ايه حوالي 5% او 10% كده يعني. طبعا نجرب تاني كده. ماشي برضو اهو، زودها مش عارف من 110 ل152 حاجة زي كده. المهم ايه، ده الفايدة بتاعتها. طيب انت بقى لما تيجي مثلا تجيب المدرب، طبعا ايه كل مدرب بيبقى ليه حاجة اسمها سمات. طيب السمات دوت بيقول لك دحرجة الكرة يمتلك سمة معززة بمقدار 148. ده اهو عنده برضو سمات، ده لسه. طيب لو دوسنا ده مثلا عايزين نرقيه مثلا دوت اهو، لو دوسنا كده اهو الكتاب اللي كان جالنا ده اللي بنستخدمه في ترقية المدرب. كل ما ترقي المدرب كل ما يبقى عنده خطط للعب اكتر. هو ودوت برضو بيستخدم في ترقية الايه المدرب. يعني دلوقتي انا لو انا عايز دلوقتي اعمله من تدريب الشباب 3 لتدريب الشباب 4، يبقى المستوى بتاعه 4. طبعا محتاج 8 من الكتاب ده، محتاج 8، ومحتاج من دوت 8 برضو، ودوت 8 اللي هي حاجة اسمها سجلات المباريات. وطبعا الأسهل حاجة ديت اللي هي الكرة الفضية. طيب لو جبنا واحد مثلا أقل شوية، طيب دوت لو قلنا مثلا محتاج 2 من ده و4 معانا، على حسب ما انت هترقيه من مستوى كام لمكام هيطلب معاك حاجات. طيب انت دلوقتي لو جيت مثلا هنا واخترت خلاص المدرب اللي انت عايزه، مثلا كل مدرب ليه خطة، يعني بص الخطة بتتغير ازاي، كل مدرب ليه خطة. طيب انت مثلا جبت ده وعايز تخليه في الخدمة. طبعا برضو في حاجات بتجيلك في المهمات بتقدر تشتري بيها المدربين. بتدوس هنا مثلا الخدمة، خلاص هو كده بقى في الخدمة. ترجع كده خطوة وتدوس على النشر بنقرة واحدة اهو، هو هيجيب لك احسن حاجة وتقول له حفظ. تخش تشوف التنسيق، التناسق بتاع اللعيبة مع بعض والتناسق بتاع الخط. طبعا التناسق دوت 70 تناسق 70. ماشي، هنخش نشوف الفعالية. في هنا هدية جاتلي اهو، ختم الصلابة 1. ماشي. طيب هنروح نشوف المهمات المطلوب. في مهمات نقدر نعملها، انا طبعا في مهمات كتير عملتها. بيقول لي هنا اخر مهمة دي اجتاز 3 من 6 في رحلة دموية. طيب اروح كده. ماشي هنخش على الماتش اهو، مثلا ندوس بدء التحدي ونبدأ ماتش مع بعض بالتنسيق اللي انا عامله للفريق والمدرب اللي انا اشتريته الجديد والخطة، ونشوف. طبعا على فكرة لو الفريق اللي قصادك سهل اللي جايلك تقدر تخليه لعب تلقائي. لو الفريق صعب وانت مش محقق المستوى المطلوب الا مثلا بحاجات بسيطة، لا الافضل ان انت تلعب بنفسك. عدل العملاق ده مشكلة. غريب.
بص غريب سحب منه الكرة ازاي. اه غريب وعزيز، اسماء بصراحة غريبة يعني. اوه، جون دي جول. اه مفيش كلام. على فكرة يا جماعة الفريق ده صعب عن المستوى اللي انا فيه، بس ربنا يسهل. شوف ايه ده، ايه يا عم. عندهم جون عمال يصد. بص جون صديد. مم. شط تسديدة. ايه اللي حصل دلوقتي؟ كده انا خسرت. اللعب بتوتر لازم اخسر. فشل. طيب هنروح الفريق. طيب انا لازم اجيب جون كويس عشان الجون ده بصراحة فاشل، وانا مش عايز ازوده لانه هو ملوش لازمة. طيب في طريق البطل دي يا جماعة برضو مهمة جدا، بتجيب لك هدايا جميلة، بتجيب لك الكور الذهبية ديت. انا وصلت لحد نور دوت، ما قدرتش اكمل. طيب لو عملنا كده هنشوف هنقدر نكمل ولا لا. المستوى ده كنت وصلت له امبارح تقريبا وما قدرتش اعديه. لا حلوة جون، حلوة جون. يلا بقى جون بقى يا جماعة بقى. جون. تمام مهران. حلو. 1-1. ال اوعى. هو ماجد الامل. نور رمضان. غبي اوي، بحاول ابعد عنه.
بص هو نور رمضان ده رخم اوي في الفريق ده. بص جالي لفين. الزبون الغبي. يلا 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 يلا. معقول. ماجد برضو. هو الامل في ماجد. مهران. الحمد لله كسبت. 100. ونكمل ان شاء الله. خدت 100 كورة ذهبية. نكمل ان شاء الله في فيديو تاني بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.